اليوم راح اجهز اول فطور الي برمضان. اول يوم رمضان تكون السفرة فول. وكلنا ندري اخر يوم تصفى بس نواشف، واللي راح اجهزة هو السمك والدجاج اللي مشوي بالتنور. كل الهلا بيكم يوم غسان سمكة. صدام، شنو اللي دا تسوي؟ هذا ترب حلب ويجي يصير يتقلب دهنه. هذا اوميجا 3 صافي. صافي صافي. ينزل فوق البصل. يصير الطعم كلش طيب. وبعدها ناخذ سمكة معدله من الحوض، وبكيفنا اذا نريد نختار طريقه الشوي اللي هي السقف او بالتنور. انا اختصاصا انا على الشوي، سمكاتي يمي وحطواتي يمي. مسك دزوت تجيبين الفطور؟ هذا الحطب مالتنا كله مشمش، حمضيات، رارنج. هسه راح نملحها. ايش قد يتاخر الفطور؟ ايش قد يتاخر السمكة؟ 3/4 ساعة. بالو ويا الفطور. تنزل على ظهرها مو على وجهها، على مود تمص ملحها. وبعدها كملت السمكة وجه وظهر بالتنور، والدجاج صار كامل واستوى بهاي الطريقة. وحاليا صار وقت الفطور. هسه نقول بسم الله. ها مو مال خاشوقه، مال يدين. ترافه ترافه. رهيب غسان، رهيب. هسه نجرب الدجاجة، قطعه بصل، شوية من الفخذ. بمناسبة شهر رمضان، الدجاجة من 20 صارت ب 15 ألف دينار لمدة شهر رمضان. سمك كيلو 12 كامل يوصل للزبون كامل. موجود عندهم توصيل داخل الكرادة مجاني، وباقي المناطق المجاورة للكرادة كل من حسب منطقته. يم غسان سمكة، كرادة داخل شارع مستشفى عبد المجيد حسين. واللي يحب يوصل منهم هاي ارقامهم.